الخلطة الصينية الشعبية لعلاج الزكام والسعال المزمن. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن. مباشرة يعقم لك الفم. نقصها بهاي الطريقة، مو للنص ولا بدايتها، الوسط، على مود تكون بهالشكل هذا. رشة ملح خفيفة ويفضلها ملاية. ورا ما رشيت الملح بالشطل تغرز الملح بهالشكل هذا، ونخليه بنص هالبرتقالة وما يكون حار فاير. ونبدي ندير شوية شوية، يعني ما نديره رأسا، شوية شوية على مود هذا البخار نستفيد من عنده. نعطي مسافة، هاي المسافة لو تلاحظوها، وتغطي، تتركها حدود 10 دقائق. وتشوفون، شوف السوائل شلون ارتفعت، شوفوا هذا المي من البرتقال ارتفع لفوق. هسه نطلعها من المي. بسم الله الرحمن الرحيم.